يمسجن ولدمرت سلام تعني هبلنا زخبركم تخاتلتنا نلوميز بلنا يوم صبصبات بيزنس حيزة قريبا له تسفيه هفتر ما حبيركم كتصنع فلما جن سبونسر زيناتات بيزنس نازخونه مايكرو ديبت فاينانس ملقتو تخاتلنا الملس ደደቢት ማይክሮ ፋይናንስ بدرجة هاجر اتفلامن زعبين تكال قحن عقارن كوينوم مناسي دقان استيوم حرستوت نقادون كالوتن أبا من نوابرهم رؤي لو تكمتو بمداي قرب فاينانس عند حقوق حزب تقراي كوينون ناقل جلزمت عبي تكاليوم سالا تكال قحن عقارن ددبيت مايكرو فاينانس سقاتي توقيدو تكالنا زتفلاليو عينتات لقحدمان عماويلو عداليو أبا مسرح يركب قف نقف قاسي قلقالة فاينانس ددويت مايكرو فاينانس ومن محازا جيزي اوزت ألبا السرار حان مختالن أب كللنا فولين بحتاون نايتن قاسي قلقالة فاينانس زهب قف نقف قف نقف قف نقف قف نقف قف نقف تنقاسي قلقالة فاينانس بمتقام أب استفلاليو قلقالة سرح جزيخان جنزوخان زت أمامن ددويت مايكرو فاينانس مالتون شغط أشغط فارماسي سوبر ماركتن كالوت عينتات سرحتن نزتوافر وجنات معالتاوي شيطاتهم أبناي ددبيت تنقاساس قلقالوت فاينانس بمعقار كابخنتن قحلتن يناقفو أدراشانا بادو تشعاتة 14 بادو حدا 1976 ويدما ببادو تشعاتة 14 سوسان حدن بادو 53 لوم يدولو بفتنة نابزلولو ددبيت سرت بروح متاي ني سبونسرنا ديبت مايكرو فاينانس كاب لبنا بس جن حزدما ناب زيناتات بيزنس كسجر عقارن لقحنا أميغوس أب كتم عدوى بالعلي 9 مليون برزها نصوم استفلا بروجكتات مريقوم لوام قبرت توسخ لوام محبر حبر سرح عقارن لقحنا أميغوس أب كتم عدوى بالعلي 9 مليون بر سرحون بروجكتات أمريقلو دايركتور محبر حبر سرح عقارن لقحنا أميغوس ديستريكت سمين أيت دستا قبز أركان اتتكال حمراوي لمعات كتماتات أب مرقاتن عدل سرح مناسي أب مفتارن تخوت غيرو يسرح كنزلو قليتهم أميغوس أب كتم عدوى زغورو زلو ناي شنت بيتن ناي حاصور ناي غرينري حاصور مرقا أكل تناي أميغوس أقولو أب زلو سكاب خزي عمتن فرقان أو زغورولو أب تجراي كبابي شوعة عبيت بروجكتات أو تفعلوا أميغوس أب زخفتلن شفرات خفيتو أقلقلوت لكبا زجبرة تكال قينو أكل 5 عينة سرحتي أو كتم عدواون مسحزبن من محضرن كتم عدوا بمخان تهزبي تايد ليو تاي حاصرو تاي تقومو لول من البات نايت هزبي صقم سفيحيو 5 فلت أو تجراي جن أمنت كنقون خلوت سبهفتون قمو أب كتم عدوا يكون أب خلوت نايت تجراي كتماتات تماسا سالع عودة لمعات سرحتي كسالتو تمرت كونينا سلاز حسبنا أيو. كنتيبا كتم عدوى أيت تصفي قبل ولد بوجنو أميكوس سرحم سرحتي زت حازتني أبوان كم فتام كم ذكر بتجبار زرقة قد أيود حموال نغت علي كم كتما أدلى زبالة دقفن كتتني كم ذكر لهم حبيرهم. إنفست خطورنا بتدليو سرعة تعتون كتما محدار متشونة تفتيرو إنفستمنت توصلوا وتدخلون تسرحوا وتدخلون أون مدلات نقبر لنا هنا يا بزيون عرسمنا تلنا ثلاثة وزيون تحسوا زقبا نجار تحسوا لكم إذا ختما ليتن كترني لكم إذا سرحكم اللوانا مغنيات نايت تا وعسنت الله وتختما هذا عوي نجار ليت خسر خلاص ما نم كم زين خاكم فلتي ثلاثة هزون وش تعود أنا خيرنا ليتن كترن نبلمعات كنوفر تنخلو مال حلاف بيت مزاجة كتم عدوى ممر جوه زير رفايله بقدوم أميكوس قلب تجوار زرقة تكالي كبلو مسكنهم هيبوم يوم قلب تجوار زبل نجار بتخكل زتجوارو زرقيو سلزغنو بشوم بيت مزاجة كتم عدوى زل على خبر لني كمسكن يزدلي أميكوس جنا جماري لقاهن عقارن حبرة شركنا محبر كندزي إذا أكل سرح جنات مال متيوم لو ما عنتي زي زرقينا نعاقتكم عبي شخم خمسغنة عبي أسايمنت خمسغنة كاب صباح جميرنا دماز أسايمنت زي أب تجوار كنوعلو نحنا بكم بيت ما زجاجون كم محدار كتما عدواون تي أقداس زبال كله نايم التحوار صراح
ክንተሓባበር ዘልዩ ንልምዓት ተሓሪቦም ቦታታት እውን ብኣግባቡ ቀዲምና ብምድላው مسخاتكم كوينا بقولنا نقولني كنسرح እቶም ብኣሚኮስ ዝተሰርሑ ፕሮጀክትታት መልክዕቲ ከባቢ ዝቐየሩን እታ ከተማ እውን ምስ ካልኦት ከተማታት ትግራይ ተወዳዳሪት ንክትኸውን በሪ ዝኸፈተ ከም ዝኾነ ዝሓበሩ ድማ ነበርቲ እታ ከተማ እዮም። ዝኸባቢ ዙርያ ስታድየም ቅድሚ ሕጂ ብዙሕ ዘይለምዐ ቦታ ካብቲ ናይ ተኻሊእ ከባቢ ናይ ካልእ ዓዲ ንሪኦ ዝነበረ ናይ ስታድየም ዙርያ ብዝሓመቐ መንገዲ ኣብቲ ዙርያ ሽየኖ ኣብቲ ዙርያ ዘሎ ሓፈሻዊ ነገር ክንክን ዘይነበረ ነይሩ ናይ ኣሚጎስ ስራሕቲ ያው ብጣዕሚ ለሚዑ ማዕሪጉ ልክ ዓምተን ካልኦት ከተማታት ውቁብ ኮይኑ ኣሎ ልክ ኣይ 11 ስታድየም ማለት እዩ እዚ ኣሚጎስ እውን ያው ከመስገን ይዝግቦ ዓድና ኩልና ስለ ዝኾነት ትልምዓት እውን ብዝኾነ ነገር ከይተዓናቀፍ ዙርያ መለሽን ሓገዝና ያ ነርና ያው ብጣዕሚ ሕጉስ እየነ ከምዚ ኣሚጎስ ንዕዮ መርኣየ ኣሚጎስ ደስ ይልኒዩ ሽንቲ ቤት ሻወር ርኤ መካበቢያ ርኤ ማዕሪጉ ርኤ ሕጉስ ኢለ እንኳዕ ደስ በለኩም ንባዕልኩም እዩ ጽቡቕ ስራሕ ንባዕልኻ እዩ ማለት ዕድለኛታት ይኹን ሕጂ ብዚ ብዙሕ ሽልማታት ርኢ ነይረ ዋላ ዞም ሽልማታት ተዘይሃለዉ ምንም ኣይኮነን ስራሕኩም ይሽልማትኩም ካብ ወጻይ ኢንዱስትሪ ቱሪዝም ግብጺ ካብ ዝሓለፈ ዓመት ዝለዓለ ኣታዊ ከም ዝተረኸበሉ ሰብ መዚ ቱሪዝም ተሃገር ገሊጾም ኣፍሪካ ኒውስ ከም ፀብፅዎ ኢንዱስትሪ ቱሪዝም ግብጺ ኣብቲ ዞባ ብዘሎ ጂኦፖለቲካዊ ወጥርን ጎንፅን ከይተዓገተ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ካብ ዝነበሩ ኣታዊ 12 ቢልዮን ዩሮ ናብ 14 ቢልዮን ዩሮ ከም ዝዓበየ ኣመልኪቱ ኣብ ዘፈር ቁጠባት ሃገር ዝለዓለ ብፅሒት ዘለዎ ኢንዱስትሪ ቱሪዝም ግብጺ ኣብ 2025 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ናብቲ ሃገር ካብ ዝኣቱ 19 ሚልዮን ሃወፅቲ 14.17 ቢልዮን ዩሮ ኣታዊ ከም ዝተረኸበሉ ድማ ተገሊጹ እዚ ኣታዊ እዚ እቲ ዓውዲ ኣብ 2020 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ካብ ዘመዝገቦ ዝተሓተ ውፅኢት ዝለዓለ እዩ ዝበለ እቲ ፀብፀብ ኣብ 2026 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ድማ ቁፅሪ ሃወፅቲ ካብ 5 ክሳብ 7 ሚእታዊ ብምዕባይ እቶት ቱሪዝም ተሃገር ብ32 ሚእታዊ ክዓቢ መደብ ከም ዘሎ ተገሊጹ ካብ ዘፈር ኢንዱስትሪ ቱሪዝም ዝሓሸ ኣታዊ ትረክብ ግብጺ ነቲ ዓውዲ ልዑል ጠመተ ሂባ ትሰርሓሉ ከም ዘላ ድማ ፀብፀባት ይረዱ እንተኾነ ግን ኣብ ዞባ ማእኸላይ ምብራቕ ዝተጀመረ ዓለምለኻዊ መልክዕ ዝሓዘ ጎንፂ ዓንዲ ሕቆ ቁጠባ ግብጺ ንዝኾነ ቱሪዝም ብኣሉታ ከይሃስዮ ስጋኣት ብዙሓት እዩ ክብል ኣፍሪካ ኒውስ ፀብፂቡ ሕዚ ድማ ዕዳጋ ወርቂ ከምኡ እውን ሸርፊ ወፃኢ ዝተፈላለዩ ሃገራት ክቐርብ እዩ ተኸታቲልና ንመለስ كبرات تملكتنا لهم زحزناهم صبصات بيزنس زيهم نيرهم المكتال خامس كنا بروح كزي خنلكم